الاخوان، بالنسبة للشيء اللي واقع في المغرب حاليا، بالنسبة ديال المشكل ديال المهاجرين لسبته، ما كنتش بغيت نهضر عليه الصراحه، ولكن شفت ان بزاف هادشي راه ولا بزاف، هادشي راه ولا بساله مع قلة التربيه. لانه فاش كتشوف دراري صغار ديال 10 سنين و12 عام غاديين بيحرقوا، علاش؟ ما قريتي، ما ضربتي تماره، ما درتي حتى شي حاجة باش انك تمشي تحرق. هادي راه بساله بساله، ووالديك ما مربينكش وحتى هما ما مربينش. من الاخر، المغاربة واش وليتو خفاف لهاد الدرجه؟ الريح اللي جاي يديكم. سيمانه هادي وحنا كنغوتو فيسبوك، سيمانه وحنا كنغوتو، حنا كنقولوا لكم اودي راه كاينه واحد الحاجة اللي منظمينها الجزائريين. اقول واعيد، الجزائريين هما اللي نظموا حملات في الصفحات الجزائرية وفي اللايفات هنايا في التيك توك، وكانوا كيقولوا الجزائريين اجيو للمغرب، راه غتكون واحد الهجمه، سموها هجمه، ها هي هجمه، غادي نمشيو لسبته. وكذلك كانوا كيحرضوا المغاربة وداروا groupe كبير في تيليجرام اللي بقاو تيحرضوا تيحرضوا تيحرضوا. وفي الاخر اشنو وقع؟ اشنو وقع؟ غامرتوا براسكم. شحال من واحد مات؟ علاش؟ اش وصلكم هاد المواصل كلها هي؟ علاش؟ اشنو خاصكم؟ اش خاص تصل تجذبوك الكل في بلادك؟ الجزائري الا ريسكا براسو ومشى لاح راسو في البحر وهاجر، حيت الجزائر ماشي هي المغرب. الجزائر بلاد البترول والغاز، رغم ذلك الفقر المدقع، رغم ذلك كيشدوا الطوابير على قطرة ديال الماء، قطرة قطرة ديال الماء. تخيل معايا واحد تيدخل الطواليت حاشاكم ما عندوش باش يمسح باش يغسل، واحد ما عندوش قطرة الماء ما يشرب وهو في بلاد الغاز والبترول، واحد ما عنده حتى خبزه ما ياكل، واحد ما عنده قطرة ديال الزيت، اش غيدير في بلادو؟ اكيد غادي يرمي راسو للحوت. ولكن انت كمغربي، وانت كمغربيه، علاش باش تمشيو ديروا هاد الحالة في راسكم؟ اشنو خاصكم في بلادنا؟ ومشيتو شفتو، ياك مشيتو شفتو، تصدمتوا بالواقع ورجعتوا بقيتو كتقولوا الحمد لله على بلادنا. ايوا الحمد لله على بلادنا، مالكم على هاد الثاره كاملة؟ علاش هاد الثاره كلها هي وفوق هادشي كامل زدتو هاد التخريب؟ فاش ما خلاوكمش تدخلوا زدتو كتخربوا حتى بلادكم، كتخربوا المغرب اللي سنين حنا كنبنيو، جيتو كتخربوها. هاي حين واحد الدول حقيرة جدا كتكره المغرب وكتشحنكم بافكار، زائد هادوك الرعاوين ديالنا، كاينين الرعاوين المغاربة الحاسة اللي حتى هما مغاربة يا حسرة وعايشين في وسط المغرب، ولكن ما عندهمش علاقة بالتمغربيت، تيضربوا في المغاربة وفي المغربيات وفي كل شيء. فينكم اصحاب فلسطين ظالمه او مظلومة يا المنافقين يا ولاد الكلبة؟ ها دابا غبرتوا، ما كاينش، لا ولاد بلادكم وبنات بلادكم يموتوا عادي، كتشارجيوهم تشحنوهم يموتوا، وفي الاخر ترجعوا تكمشوا وتخرجوا من بعيد. عاد ملي كيسالي هادشي تخرجوا تهزوا ليا ديك الخرقة ديال فلسطين وتجلسوا ليا فلسطين فلسطين. الله يلعن طاسيل جدبوك الكلب. الا بغيتي فلسطين سير ليها، سير ليها. اش جالسة دير عندي هنايا انا في بلادنا؟ اش دير عندنا في بلادنا فلسطين؟ والحكومة ديال المغرب اش كيديروا عندنا الجزائريين الكراغله من الكاس افريقيا؟ هما عندنا هنايا حارقين جالسين وكيحلوا اللايفات من هنا من المغرب وكيسبوا في المغرب وتيشحنوا هنا المغاربة وهما جالسين في المغرب، وكيقولوا للجزائريين الاخرين اجيو اجيو دخلوا المغرب راه غادي نمشيو نهاجروا. اش حنايا اش كنستافدوا من هاد الزريبه؟ اش كنستافدوا من هاد الزريبه؟ باش ما تفرضوش عليهم الفيزا؟ علاش ما تفرضش الفيزا على افريقيا، افريقيا الكحله كاملة؟ علاش ما تفرضش عليهم الفيزا؟ اش كنستافدوا منهم؟ اشنو كنستافدوا منهم؟ غير الوسخ والخماج. المجتمع المغربي خسر. المجتمع المغربي ما بقاش كي كان، ولا مجتمع موسخ موسخ موسخ. واحد الفئة ديال التهرقاوي، ديال التهرقاوي وديال البراش اللي ما مربينش، راه ما يمكنش نهائيا. من نهار حليتو البيبان لكلشي ولا كيدخل عندنا من هب ودب، وافارقه جنوب الصحراء ولينا هنايا عايشين حنايا، ولينا حنا اللي عايشين عندهم ماشي هما. هنايا في مراكش بعدا كاينين بلايص وكاينين زناقي وسير دخل ليهم انت كمغربي، والله ما تقدر تدخل ليهم انت كمغربي، حيت استعمروهم الافارقة جنوب الصحراء، العوزه بهذا المصطلح العناطز. وتيقولوا لك الا هي دزتي من حداهم تيقولوا لك جاي تدير في secteur ي، ما عندكش الحق تحط هنا رجليك. وهذا الشيء هذا واقع حنا كنعيشوه يوميا، كنتصارعوا معاهم يوميا. قالوا لكم هما مالين البلاد. اش فين باقي بينا نوصلوا؟ فين؟ علاش كتقلبوا؟ اش هاد البساله؟ اش هاد قلة الترابي؟ اش هاد الخفة اللي فيكم يا المغاربة؟ اش هاد الشيء؟ ايوا وها حاجة اخرى، شفتي؟ ها شتي ها هما زريبه الزريبه ولا اش كينظموا عاوتاني؟ هما كيوجدوا لكم ضربه اخرى، شتيها؟ ها هما عاوتاني في جروبات فيسبوك، في اللايفات ديالهم في تيك توك، في تيليجرام، ها هما عاوتاني كيشحنوا البراهش ديالنا وقلال الترابي وقلال العقل اللي ما عندهمش عقل، وهذوك اليساريين اللي عندنا اصحاب فلسطين ها هما كيشحنوهم. قال لك اسيدي مسيرات، خرجوا في مسيره ونخرجوا وضد النظام وضد. واش دخلك يا الكرغولي في نظامنا؟ اش دخلك في بلادنا؟ شوف بلادك، شوف محاينك، شوف الكبراناتك، شوف المال اللي ما عندكش، شوف الحرائق اللي حرقت طاسيل تجدبوك الكلب. انا راه كنت تحرقتوا كاملين وتشويتوا تهنينا منكم، بيننا وبين تونس يكون غير الفراغ، يكون غير الفراغ، ما كاينش. نتهناو منكم ومن خماجكم يا جلوف ومن افكاركم الحقيرة والسوداويه. المغاربة واش مازال ما بغيتوش تعيقوا؟ المغاربة واش باقي ما بغيتوش تفيقوا انه حنا كمغاربه كالمغرب دايرين بينا غير الاعداء؟ كلشي كيتسنانا امتى غنطيحوا، كلشي كيتسناو المغرب امتى غيطيح. واش هي الهرقاوه يا الموسخين؟ واش ما غاديش تهناو حتى تلقاو راسكم لاجئين في شي دول حتى نتوما وبنادم كيزبل فيكم صباح وعشية؟ ما بغيتوش هاد الهنا اللي حنا فيه، ما بغيتوش هاد الامن والامان اللي حنا عايشين فيه في بلادنا، ما بغيتوش هاد الخيرات اللي حنا عايشين فيها. الفقر كاين الفقر، عندنا الفقر، ولكن راه ماشي بوحدنا، راه العالم كله فيه الفقر، العالم كله فيه الفقر، ماشي غير عندنا. وانت اللي كتقول بغيت نبدل الواقع، اش من واقع غتبدلو؟ انت يلاه عندك 12 عام باقي ما قريتيش، اش غدير؟ اش غتصنع؟ علاش كتقلب؟ اما هادوك اللي عنده الاولاد، يلا التربية باقي الحيمه هزها وغادي فين غادي، وجار المراة وجار زعما اش كتسناو، اش غتصنعوا؟ تمشيو للجنة لهيه. راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه زدتو فيه وبساليتو بساليتو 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 حتى في القياس. راه ما بقيناش حنا كنتحاربوا مع العدو اللي على برا، ما بقيناش كنتحاربوا مع الجزائر اللي بغات تقسم لينا بلادنا وبغات تهلكها، اللي دابا راه نجحات. راه كاع البراهش دابا مشاو مع الموجه من جيل زيد، عقلت عليه كلشي تجر، وغيرها من الاعداء وميسار وغيرهم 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 الكثير. اشنو دابا عجبكم الحال؟ خليتونا العالم كيتفرج، الصحف العالمية كتهضر علينا، كتهضر عليكم plutôt يا الخماج يا الهماج. كون نفعتوا بعدا، كون نفعتوا بلادكم هي الاولى، كون نفعتوا ريوسكم هما الاولين. مالنا حنا راه قرينا، فاش قرينا حنا؟ قرينا حنا ما عندناش، قرينا في المخزن، قرينا في الجامع، ما قريناش في الروض والحضانة وديك، قرينا في الجامع حتى درنا 6 سنين، دخلنا المدرسة وقرينا في المخزن وقرينا وشدينا الشواهد ديالنا، وقرينا وشدينا الاجازة ديالنا وشدينا الماستر ديالنا، ورغم ذلك ما توظفناش. دوزنا les concours وما توظفناش عادي، مشينا قلبنا على ريوسنا في القطاع الخاص وخدمنا خدمنا. وانت يلاه بادي في الحياة وتتقول بلادي ما عطاتنيش، عندك 12 عام يا الكيدار، يا اللي مربيش، يا البرهوش، يا البرهوشه، وكتقول لي يا بلادي ما عطاتنيش. حنا قربنا نديرو 40 عام وخدامين على راسنا وعادي. واش نتوما مراض؟